سلام البنات، صافا كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غندير معكم انبوكسين. عرفتكم تتحمقوا على هاد لي فيديو هادو، داكشي علاش كيف ما وصلني لو كولي قلت ضروري نبارطاجيه معكم قبل ما نحلو. انا راه مازال ما حليت. الو هاد الكوموند البنات جاتني من شيئين. بور شيئين انا ما عنديش اون غروند اكسبيريونس، هذه لا دوزيام فوا كان كوموندي من عندهم. دابري لا بروميير كوموند جيتي ساتيسفيت من دي برودوي، وقلت ضروري نعاود نجرب بوغ اون دوزيام فوا. انا غنحل معكم هاد لا كوموند هادي وغنوريها لكم، غنوريكم اللي قبل منها. هانتوما البنات شاك ارتيكل غادي نحط لكم لا فوتو ديالو كيف ما حاطينها هما في لو سيت، ولو بري ديال هذاك الارتيكل هذا اللي غادي نصور لكم ان شاء الله. خويا سيت نشوف اش كاين هنا. اول حاجه شدتها هي غادي نوريها لكم. انا ما عرفتش شنو هذا وي هذا جو بونس تريكو. هذا هادو باش يبان لكم. هانتوما هادوك التريكوات ديال لالين اللي كيتلبسوا فوق لي شوميز. صراحه كيف ما شفتوا في لا فوتو هو هذاك جاي طويل شويه، فيه فتحات من هنايا صغيورين. هانتوما وهذا كله ديال لالين. صراحه التوب ديالو زوين. المهم غير نادير كيف ما شفتوا. لا بور لا تاي البنات انا جو بونس كو خديت لا تاي ال. بديت نشوف غير التليفون. وي خديت لا تاي ال، كتبان ليا واقيلا واسعه شويه. مي بون بور هادو راه تقدروا تسنتريوهم وكا جاكم واسع، يعني با سوسي تقدروا تنقصوا مزيان با مال. لو دوزيام ارتيكل وي هذه اون شوميز. اذا تنحيدها باش يبان لكم. الوغ بور لا شوميز البنات انا كنت باغا اون شوميز بازيك اللي لبسها تحت من هاد لي تريكو هذا، ولا تلبسوها بوحدها وتلوحوا عليها ان مونطو. صراحه ما كانش عندي، كنت ديما كنلقى شي حاجه كنلقاها ترونسبارون سيرتو هاد البيض هذا. بور هاد لا شوميز شنو وقع ليا كي بانت ليا وبانوا ليا فيها هاد لي ديتاي ديال هاد الصدايف هادو اللي بالدوغي عجبتني ومشيت كومونديتها. حتى دوزت لا كوموند عاد دخلت لي كومونتير ولقيت بلي الناس الاغلبيه الناس اللي خداوها قالوا بلي لا تاي كبيره شويه. انا خديت فيها لا تاي ال. نشوفوها كيفاش دايره. الله بتكونش واسعه ولا لا واسع ولا لا. فعلا كلشي الناس قالوا لا ميم شوز، قالوا بلي خصك تاخدي طاي قل من لا طاي ديالك، حيت فريمون كتجي واسعه. جو بونس كو هي كتلبس بحال هكايا. مي بون انا نجربها في اللبسه ونشوف. هانتوما شوفوا فيها هاد اللعيبه هادي في لي مونش كتنا بحال هكا، عاد كتسد. بصراحه ما بيهاش، مي كيف ما قلت لكم في اللبس عاد غادي تبان. انا حمقني هاد الديتاي هادو ديال هاد لي بوطون في الدوغي. صراحه كيبانوا ترو كلاس. شويه ترونسبارونت شويه، مي بور موا ماشي مشكل حيت غادي نلبس عليها بحال هاد لي جيلي هادو اللي وريتكم. فوالا لو تروازيام ارتيكل البنات بحال الاولاني حتى هو تريكو جيلي. واو واو هذا التوب ديالو واعر احسن من الاول. داك الاول جاني مزغب اكثر من القياس، مي هذا التوب ديالو غزال. هانتوما كيفاش جا لا طاي هي هذيك لوين واعر زوين بزاف. كيجي مفتوح شويه من الجناب. عرفتي هذا البنات مع الشوميز بلونش غيجي خطير. جيسبر يجي قدي حيت انا شي نول في لي طاي في الشوفه. ما في الشوفه دابا تيبان ليا واسع، مي كنقول واقيلا الا لبستو غيجيني هو هذاك. حتى هو خديت فيه لا طاي ال. ما عرفتش علاش هادو ما داروش فيهم لي تيكي، نورمالمون كيديروا هنا التيكي. مي بون ها هو فوالا ها هو السايز. فوالا سوبر التوب ديالو واعر. هادي سي اون روب. نشوفوا حتى هي كيفاش دايره. الوغ توب ما بيش بوغ هاد التوب هذا لا موفيز اكسبيريونس اللي عندي معاه. كانت عندي اون روب خديتها البرد اللي فات بحال هاد التوب هذا. اون فوا كلبس واحد شي باغ هكايا كتكون فيها شي بلاصه ماضيه كتسليا. مي بون ها نشوف كيفاش دايره هاد لا روب. هانتوما كيفاش كتجي.
غنخلي لكم التصويرات ديالها باش تشوفوها كيفاش ملبوسه. ولو بري حتى هو، حتى هي خديت فيها لا طاي ال، كيجي فيها هذا لو ديتاي هذا في الجناب كاين شويه كيبين، وفي لي مونش، وكتجيب دي مونش بوفونت مجموعه من هنايا وبوفونت من هنايا. صراحه كنظن غتجي زوينه في اللبس مع اون سانتور في النوار، غتجي غزاله. فوالا، وطويله غتجي راه تحت من الركبه. لاختيك الاخرى البنات هما هاد لي غون ديال الفوسفورير، يقولوا لي انت عايشه في الاسكا. مي هادو البنات خديتهم غير وكاو كنت غنسافر غنمشي شي بلاصه بارده بزاف، كنحتاجو ديما بحال هاد لي زاكسيسوار. غير هاد لافوير ديالهم والو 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 ويلي ويلي ويلي، ما عرفتش واش هذا غير داك ليكسيدون اللي كيتسل، لا فوالا هذاك الشيء غير كنلاصق فيها. مي بون كيجيو غزالين البنات. شوفوا واش عندهم شي حاجه كتحل، واش فوالا كيتحلوا من هنا. شوفوا بعدا واش يجيو قدي. ما عرفتش هادو واش فيهم لا طاي، لا هما طاي اونيك. شوفوا البنات كيفاش كيجي، صراحه غزالين في اللبسه، واخا ما دخلش صباعي مزيان مي بون زوينين. جاوني شويه مزيرين البنات اللي يديها كبارين بحال دياولي غيجيوكم شويه صغيورين. اخر ارتيكل البنات هو صاك، هانتوما اللي كيجي بحال هكا. صراحه صغير شويه بارابور لا فوتو مي بون شوفوا كيفاش داير من الداخل، كيتحل بحال هكايا. معليش فمال فيه هنايا واحد لابوش في الداخل. فوالا وفيه المديده ديالو، هادي بيان سور راه كتحيد. بارابور لو بري ديالو راه غزال. هانتوما البنات بوغ هاد لا كوموند هذيك ندوزتها في لو 18 نوفمبر، وصلتني اليوم اللي هو لو 1 ديسمبر. صراحه هي تعطلت شويه بارابور لا كوموند الاولانيه، كانت دات لي تقريبا غير شي سيمانه بحال هكاك. مي لو طون استيمي اللي داروا ليا في لا كوموند داروا ليا لو 6 ديسمبر حتى لو 8 ديسمبر، دونك راه ما وصلتش لو طون استيمي اللي عطاوني هما، دونك با مال ما كتعطلش بزاف. الوغ بوغ لا كوموند اول كوموند كنت خديتها البنات، ما كنتش عارفه القضيه ديال لي طاي كيفاش دايره، يعني غير بحال قلتو كنقرا غير دابخي لي كومونتير. وخديت من دو تيب، خديت من شي ان وخديت من شي ان كيرف، يعني ديال لي غران طاي، حيت انا واخا انا كنلبس ال مي خفت واخا هكاك مع كيبانوا ليا الكوريين هما شويه صغيورين في لاطاي، خفت لا تكون لاطاي ديالهم ال ديالهم زعما صغير عليا، داكشي علاش خديت في الكيرف. اول حاجه خديتها هي لا روب هادي اللي كتجي بحال هكا، خديت ل 0 اكس ال فيها، وكتجي من التحت بحال هكايا، وفيها لي مونش اللي كيتجمعوا حتى هما. صراحه الثوب ديالها زوين، بارده. هذه كنت خديتها في الصيف، غير المشكل ديالها هو لبستها شي جوج مرات. هانتوما كيفاش كتحبب والثوب ديالها كيتسل، مي الثوب زعما كفيزيالمون تيبان زوين. وحتى هاد الفيغ امرود صراحه اللون ديالو زوين. بالنسبه لاطاي جاتني شويه كبيره في الطول، جاتني هي هذيك سورتو الا لبستيها مع دي طالون شويه، جاتني هي هذيك. باغ كونطخ في لي مونش جاتني طايحين بزاف وشويه واسعه. من كيرفنيت خديت هاد البيجامه هاديه ولا الشوميز دو نوي ولا لا روب دو شامبر كيف ما بغيتو تسميوها. الثوب ديالها البنات واعر صبن ورد. هادي دابا راه شي 6 شهور هادي اكثر باش خديتها. الثوب ديالها غليظ زوين وما سخونش، ماشي داك الثوب اللي كيسخن.
صراحه التوب ديالها غزال، لا كولور واعره كيف ما شفتها فوق في لا فوتو. انا نخلي لكم التصويره ديالها. لي ديتاي اللي فيها هنايا حتى هما لا دونتيل دو تري بون كاليتي. هذه راه مصبنا شي 4 ولا 5 المرات، دونك باقا هي لو سول انكونفينيون اللي ما عجبنيش فيها هي هاد الخياطه اللي فيها في اللور، جات مزديه من اللور بالخيط من الفوق حتى لتحت، هذه اللي ما عجبتنيش. وخديتها حتى هي في الكوليكسيون ديال كيرف، جاتني شويه كبيره، مي ما عندي ما نقول، غير هي والا لبستيها كتبان طايحه، يعني واخا كبيره شويه تتبان هي هذيك. مي بارابور لا كاليتي زعما البنات فونسي، الا لقيتوها مازال فونسي راه فيها لي كولور. اي مون كود كار البنات هي هاد لا روب هادي دو شامبر. صراحه لا كاليتي ديالها زوينه، كيف ما قلت لكم هذه راه خديتها من شحال، هذه باقا هي مصبنا بليزيور فوا. كتجي من التحت فيها هاد لا روب التحتانيه قصيره، كتجي تحت مركبه وفيها الفوقانيه ترونسبارونت، كتجي زوينه البنات. وهاد لا دونتيل ديالها دو تري تري بون كاليتي، شوفوا كيفاش دايره لا دونتيل ديالها صراحه غزاله. بارابور لو بري ديالها البنات راه واعره هاد لا روب هادي، وفيها لي كولور حتى في اللبسه كتجي زوينه، فيها الكحل، فيها الغوز فيو غوز، فيها الفيغ امرود، فيها الكرونا، تري تري بون كاليتي. هادي زعما البنات ما جي با زعما ما عولتش انها تكون بحال هكايا، مي صراحه زوينه. الثمن ديالها واقيلا شي 180 درهم. انا قلت اون فوا نعاود نكوموندي، غنكوموندي فيها لي كولور حتى يقرب الصيف. بوغ لي ساك البنات كنت كومونديت هذا لو ساك هذا، ديك الساعه ما كنتش كيف ما قلت لكم ما كنتش عارفه السيستم كيفاش داير. هذا الساك هذا ماشي نفس لا كوليكسيون فاش خديت هذا الساك نوار اللي وريتكم في هذا لا كوموند هذه. هذا كان واقيلا داير شي 70 درهم واقيلا ولا 60 درهم، مي صغير ولا كاليتي ديالو ما زويناش نهائيا. هانتوما لبستو جوج مرات، هزيتو شي جوج مرات وكل طاشه في الداخل كيفاش جا. حتى هاد اللعيبات ديالو كلشي تبدل ليهم اللون واخا غير محطوط، هانتوما شفتوا. وحتى الشكل ديالو ما في التصويره كان تيبان حسن، كان كيبان منفوخ بحال هذوك لي بوشيت ديال شانيل تقريبا بحال هكاك. مي ملي وصلني ما عجبنيش هذا. زعما شوي ديسيو من هذا. وسي خديت واحد الكوليكسيون ديال لي سانتور، غير هادو الثمن ديالهم كان طايح بزاف، ما عقلتش بشحال خديتهم. انا غنخلي لكم التصويره ديالهم، كتجي باكيه فيها 3 ديال هاد لي كولور هادو صراحه زوينين، مي لا كاليتي ديالهم شويه ناقصه. هانتوما دغيا تيتقشروا دغيا تيديفورماو، مي بون قضي الغرض بارابور البري ديالهم راهم قاضيين الغرض. خديت اوسي واحد البيسه اللي لا علاقه مع لا فوتو مع داكشي اللي وصلني، لا من ناحيه الثوب لا من ناحيه لا تاي. انا غنخلي لكم التصويره ديالها ولو بري ديالها. زعما لو بري ديالها دابا راه ناقص، مي ديك الساعات كنت خديته شويه طالع. صراحه ما بقاتش عندي، انا غير عطيتها. صراحه ما عجبتنيش، وتا هي خديتها في الكيرف. البنات اللي كتلبسوا ال بحالي بلا ما تجربوا انكم كومونديو في هذوك الكيرف، حيت لي طاي كبار بزاف، لي طاي ديال زعما لي غروس دام. داكشي علاش ما بقيتش كنكوموندي منهم، كنكوموندي غير من شيئين العاديه. اولا البنات الا بغيتو الحوايج دو بون كاليتي ايدونتيك لزارا المونغو، خذوا في لا كوليكسيون ديال الموتيف، عندهم حويجات زوينين دو تري بون كاليتي. وزعما انا كنشوف منهم مازال ما جربتهم، مي كنشوف لي ريفيو عليهم صراحه زوينين. هاد المره غادي نجرب شي ارتيكل من عندهم، واخا هما شويه زايدين في الثمن بارابور لهاد الشيئين العاديه، مي لا كاليتي ديالهم زوين. فوالا البنات هذه هي لا كوموند ديالي ديال هاد المره في شيئين. هذه تقامت عليا ب 882 درهم فاصله 13، خلصت عليها في شيبين 11 دراهم. دونك البنات ما تفوتوش الماجوراسيون ديال المغرب، اللي ما تفوتوش 1000 درهم، يعني ديما كومونديو 900 وشي حاجه. دونك ما توصلوش ل 1000 درهم، سينو غتخلصوا 250 درهم لا ليفريزون. فوالا البنات، نتمنى ان لا فيديو ديال اليوم تكون عجباتكم وتكون استفدتوا منها، وسيروا كلكم كومونديو شيئين البنات، راه ما غاديش تروغريتيو حيت عندهم حويجات زوينين. واخا غتسناو واحد شويه، مي بون راه غادي زعما تاخذوا شي حاجه اللي ناقصه في الثمن. وقراو مزيان لي ريفيوز، وقراو مزيان لي كومونتير ديال الناس قبل ما تاخذوا اي ارتيكل. فوالا البنات، تهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.